المشكلة اكو فريق تقصي. اكو فريق تقصي جاي يشتغل بهذه الكيفية. صحيح. جاي يتقصى اموال وعقارات واصول الشخصيات المتهمه الان. اكو جهات تمنع هذا الفريق. اكو جهات تمنع هذا الفريق ومنعته. منين هاي الجهات؟ سياسية. تمنع الفريق اللي فريق التقصي، وهذا الفريق هو تابع لجهة مدنية ما له علاقة بالدولة. يعني جهة مدنية شنو؟ مساعدة لهيئة، يعني تعاون هيئة النزاهة. تعاون هيئة مؤسسة تعاون هيئة النزاهة. هذه المؤسسة قامت بتقصي العقارات والاصول لهذه الشخصيات اللي الان متهمه، والشخصيات اللي بعدها ما ظهرت. بس من اللي قاعد يمنعها؟ جهات سياسية منين؟ جهات سياسية منين هاي؟ من يا جهة؟ متنفذه بالعملية السياسية. ما نقدر نحكي ننكتل. مطلوب ننكتل؟ اي طبعا. ترى ماكو كتل، جاي تمشي نور زهير يتمشى وطالع بالتلفزيون. لا نور زهير والله محمي، ربعه وحامي. احنا لا ناس مو من الفقرة، احنا ناس فقره.